حبايبي من شوي دخلت على اللعبة وشفت من شوي نزل حدث من جديد، دخلت لحالي كيف هذا نزل الحدث ما بعرف. دخلت على التليفون شفت الحدث نزل شباب، مثل ما انتم شايفين حبايبنا الكرام الحدث وراي. Ladies and gentlemen شباب، اشتقت لكم، اشتقتوا لي حبيبي والله. حبايبنا الكرام كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. رجعت لكم مقطع جديد يا اساطير. طبعا شباب المقطع الثاني ما في 24 شباب، المقطع نزلت لكم اياه المسويات حبيبي والله. Okay اللي ما شافه يروحوا يشوفوا المقطع اللي نزلت لكم يا حبايبنا. Okay خلينا نهدي الوضع شوي، متحمس، تعرفوني متحمس كثير. Okay وين نروح؟ وين نجي؟ لقلقت شوي، ايه لقلقت. ركزوا معي كيف حبايبنا، نزل حدث اسطوري بدنا ندخل نشوفه حبايبنا. يلا ندخل نشوف حبيبي والله. So hello ladies and gentlemen حبايبنا، قبل ما نبلش المقطع حبايبنا يعني صرنا دقيقة داخلين مقدمة طويلة هي كانت. Okay لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى الناس، ولا تنسونا باللايكات والاشتراكات كل الاشياء الاسطورية. Okay شو هذا معلم؟ اول ما دخلت عم بيعطيني rolls ما rolls حبيبي، لحد الان ما يفهم ايش ولا حدا شباب. Okay الرمية واحدة نشوف شو هي رح يعطينا 8. Okay حلو اعطانا. Okay رمية ثانية شو عم بيعطينا 8. Okay اللي بعده يا زلمة، فكرت انه انا عم جاني فكرت الحبيب والله. شو عم بحكي؟ ما بحكي شيء انا، شو عم دخلت بالف حيط. خلينا نركز شباب. مثل ما انتم شايفين شباب هون عندنا حدث اسمه النرد الحديدي، ايه تمانو و skin معلم حبيبي والله صراحة شيء باللوز. Okay شباب عندنا هون 5 رميات. ثواني هون عندنا مجرى okay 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 تمام. Okay هون عندنا يا شباب الاشياء لحالهم تمام. عندنا ال skin كامل 200 نجمه، الجسم 100. Okay okay طيب نعمل الحسبة، نعمل الحسبة. الحسبة كاملة 265. Okay خلينا نجي لهون. رحت عملت وقفت رحت حطيت الاله الحاسبة وحسبتهم واحد ورا الثاني. Okay خلينا نشوف نعمل هون الشباب نشوف حظنا. لا ايش طلعت انا؟ طول بالك معلم، طولي بالك، طولي بالك، وين رايح وين رايح وين رايح؟ يلا نضرب اول 5 رميات شباب لنشوف الحظ البيض. ان شاء الله يكون اسطوري. 5 حلو، 6 حلو، 7 لا مو حلو، عم يعطيني 2 نجمه. يلا على هذا لا هيك راح ما يمشي الحال شباب. كم صار عندنا من ذاك؟ 10 بس، 10 بس شباب، يعني 10. والله الشبكة مال الصيف انا لما راح توفي هيك معلم، اذا كل 100 جوهرة 10 نجوم يعني كم؟ بس والله لازم لازم يضرب على ال skin شيء 10 نجوم. لا هيك ما يمشي الحال، ليش هيك عم يعطينا؟ لا معلم لا، الله يرضى عليكم شباب لا تخلونا تك يا اخي. شو هذا هيك معلم؟ اذا كل 10 ب 100 جوهرة يعني معلم ما يمشي الحال هيك، ما راح توفي. لا خلاص انا قررت اروح يا اخي، ما راح توفي هيك شباب، ما راح يوفي يعني اذا كل هيك ما يمشي الحال حبيبي والله. لا بمزح. Okay نكمل شباب. صدقتوا مو هيك؟ 6 يلا، لا ان شاء الله يطلع لنا 10 نجوم نشوف الوضع معلم. انا يعني متفائل، متفائل شباب، متفائل لحد الان متفائل، انا دائما بتفائل شباب، لازم التفاؤل حبيبي والله. Okay يلا شو 30؟ لا هيك ما يمشي الحال معلم. ثواني نشوف نعمل تخطي نشوف بلكي يطلع لنا شيء حبيبي والله باللوز. تعال هون لوز اللوز ابلع. 6 5 اوه اعطونا 5 نجوم هون شباب. Yes شو هذا النجوم هذا؟ شو هالصناديق هي؟ شكل الصناديق اسلحة جديدة شباب، رح نشوفها مع بعض ان شاء الله. خلينا كمان نشوف نعمل تخطي. شو اعطانا؟ اعطانا شيء 5 معلم؟ ما اعطانا شيء 5. Shit man. ابلع بيضة. Okay كم بقي عندنا هون معلم؟ Okay لازم نشحن جواهر. Okay شباب هيك بكون شحنا الجوار حبايبنا. تعال هون اضرب. يلا نكمل معلم، ما نطول عليكم اكثر من هيك. ابلع. لا يا اخي ليش يا زلمة ليش؟ 5 حلوة، 5 باللوز. صار معنا 107 شباب، 107 صار معنا. حلو هات لنكمل. شو صار هون معلم؟ دخيل الله يا اخي والله ما يصير هيك، ما يصير، ما يصير والله ما يصير. ابلع تعال هون ابلع، هات لنشوف. هي لا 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 هيك كثير صار معلم. يعني شباب، يعني شباب اذا كل ضربه ب10 جواهر تمام، يعني 10 نجوم، يعني كل 100 ب10. لا هيك 5 حلوة هي يا اخي. اعطونا شي مرة ب10 يا زلمة، شي مرة. وين عم بروح انا؟ فصلت اللعبة يا اخي، روح كمل. ايوه بقينا 40 بليس. 5 حلو باللوز يا اخي. شو يا اخي بدنا نجرب نمرة واحدة معنا، نجرب 2. ما يمشي الحال معلم، باقينا 25 حبيبي. ابلع. لا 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 شباب ابدا ابدا، انا بعرف يعني مثل كل مرة حظ بيض معلم. يعني تقريبا شباب هذا الحدث على حسب ماني شايف يلزم له شيء. نضرب هي اخر لفه معلم. بيض يلزم له تقريبا شيء 2500 جوارات شباب، هيك شايف انا. المهم جماعة انتم حظكم. نعمل استرداد للشوفها. تعال هون يا جميل، تعال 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 يا بعد شلبي، تعال هون يا معلم. شو نقدر نشتري؟ 6 نجوم معلم. ولا شيء، خليهم معلم. لا والله نقدر نشتري drop معلم، ليش لا بنخليهم؟ لا ما نخليهم، نجيبه. تعالوا تعال تعال تعال، ليش بدنا نخلي النجوم بالله حدث معلم؟ لا تعال جيب حبيبي والله ابلع. تعال هون، ايوه ايوه ثواني شباب، لك صح هون في اي يا سلام عليك، نسيناهم يا شباب والله كنت راح انساهم هذول. تعال هون خلينا نروح نجرب ابو ال skin يا ستير. ايه تمانو. وين نروح هلا؟ تعالوا نجرب هون شباب. إيه حبيبي والله، نروح على ال character، نجي على الخزنة. يا سلام عليك حبيبي والله، على ال bundle. لا ثواني بدي اشوف الاسلحة اللي نزل موجودات كانوا شباب. هالاسلحه كان اعطونا كان اسلحة، وين راحوا؟ هالاسلحه وقف شو الصناديق معلم؟ شو الاسلحة الجديدة معلم؟ هدول تبعت محمد رمضان، صح صح. فيه damage و okay sniper rate of fire. okay والله it's okay it's okay معلش. يلا okay خلينا كمان شباب نرجع على الحدث، على ال skin، شوف شو وضع ال skin يا ستير. ال bundle وين راح؟ فتحته ولا لا؟ لا ما فتحته. تعال يا boy، تعال هون، تعال تعال شوف شكله شباب. قول لي تعالوا نشوف من قرب هيك شباب، نعاين نشوف بال zoom. okay الشعرات معلم، شعرات يا اخي ما بعرف ليش حسسني هالشعرات يا اخي زلمة، حسسني شيء شعر شيء انمي ولا ما اتذكر شباب، انمي ولا حبيبي والله. هي القناع يا اخي ليش ما حطيت اشوف القناع؟ هي ما عجبتني، هي الصراحة يا اخي هي ما عجبتني. لو كان هيك شيء مخبى هيك معلم مثلا مثل هيك مثلا، او لا مو هيك، لا لا ولا هيك، لا هذا طلع كويس، لا لا شباب كويس كويس كويس، خلي بلوس. ما عنده مكياج، ما فيه مكياج. okay جسم، هذا جسم شباب، جسم يعني it's حلو والله. هي هيك من ورا هيك اشياء هيك لما يرف فيه ميزة اسطورية معلم. ركزوا معي هون، شوفوا هي ال hide اللي بيخفي الحقيبة. it's okay. البنطال نص نص، الحذاء حبيبي والله. okay خلينا ندخل نشوف شباب، نشوف هذا ال skin من التدريب لنشوف. شباب لازم نحط سماعات لانه هيك ما يمشي الحال حبيبي والله. تعال هون التمام، يلا روح، يلا ادخل يا زلمة. شو هذا مطول؟ ايش قصته؟ ليش عم يطولوا معلم؟ ليش عم يطولوا؟ روح روح يا جميل. ايوه okay ال skin ladies and gentlemen. okay حبايبنا مثل ما انتم شايفين هذا هو ال skin حبايبي. الشعارات والله كشكل معلم، شوف هيك يعني المشوي تبعيته والله. مو هال skin شباب الصراحة، هذا فكرته راح يكون كبير بس it's okay حلو ماشي حاله. تعال لهون معلم، نيجي لهون نجيب البربر حبيبي والله. والله بدون حقيبة معلم يعني يمكن يكون حلو. الشعارات شعارات شعارات يعني الشعارات شكل جديد. وقف معلم وقف. هي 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 طولوا لي بالك معلم، شو بكم يا زلمة؟ شو بس انتوا بتستخدموا كريستيانو يعني؟ حرام علينا وحلال عليكم. ابلع. بلعت بلعت لك ثواني شوي طلعت لي يا زلمة هون يا زلمة، ايش شوي ما طلعت لي يا زلمة، shit man. okay نرجع نكمل. نروح وين الناس؟ وين وين؟ تعال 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 ابلع ابلع. لا انا بستعمل كريستيانو وهو بستعمل حشيشه. okay sister تعال هون. لا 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 يا اخي، ايوه يا اخي هدول هدول فايقين ورايقين معلم وحبيبي والله. تعال هون تعال. بربكم بربكم شباب، شفتوا بحياتكم وقف. لا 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 وقف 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 وقف، طولي بالكم شباب، طولي بالكم. شفتوا بحياتكم شاب واحد بيضرب shotgun طويل بهالمسافه هي كلها على بعضها؟ ايش في؟ حبيبي والله. رجعوا رجعوا 10 ثواني لورا راح تشوفوا. hi baby. لا baby. headshot اسطوري عليك، one tap ملك ال one shot. وقف هون ابلع ابلع يلا يلا ابلع. والله بدي اعمل حالي خنز يا زلمة. طول بالك ابلع هيك، تعال هون ابلع. وين وين وين؟ ما في حدا هون؟ والله ما خليكم تاخذوا ال kill. دمي 12 بدي اطلع على ال lobby. okay ليدي حبايبي كيف كيفكم؟ كيفكم؟ قلت لكم كيفكم من شوي يا اخي، ليش هيك الوضع هيك دائما بلقلق انا؟ ان شاء الله عجبكم المقطع لليوم يا اساطير. لا تنسونا بال like وال share وتشاهدوا شباب المقاطع. رح انزلكم مقطع بعد شوي شباب، اول ما تشوف هذا المقطع شباب رح انزلكم مقطع اسطوري شباب على قناتنا الثانية يا اساطير. gameplay اخ بس gameplay شفته بحياتكم شباب بال criminal واسلحه الخبيثة solo squad. بدكم اياكم تروحوا تشوفوا المقطع يا اساطير قناتنا الثانية حبايبنا، بحط لكم رابط تحت بالوصف. بشوفكم على خير، بحبكم بزاف، سلام عليكم.